لو على طول بتشوف فيديوهات بتقولك ازاي تعمل الاضاءه دي بس كل ما بتحاول تعملها ما بتعرفش، انا بقى جاي اقول لك اللي ما اتقالكش قبل كده، اللي انت لما بتيجي على ارض الواقع تعملها ايه اللي بيحصل فما بتعرفش تطلعها زي ما انت عايز. مبدئيا لو انت مش عارف ايه مكوناتها فهم 3 حاجات: الكي لايت وهو الاضاءه الاساسيه اللي قدامي هنا دلوقتي، الرام لايت اللي هو بيجي من ورا بزاويه 45 على جنب وشي اللي هو بيجي هنا او بينور المكان ده وبيعزلني عن الخلفيه، الباك لايت وفي الحاله دي هو تيوب منوره ازرق عادي عشان الباك جراوند، وطبعا هنا في البراكتيكال لايت اللي هو الاباجوره الصغيره دي. ايه اللي بيحصل بقى في التشكيله دي كده ما بتظبطش؟ اللي بيحصل ان انت ممكن جدا المكان عندك يبقى ضيق، لما المكان عندك يبقى ضيق الكي لايت اللي هو الاضاءه الاساسيه مش هتنورك انت بس، هتنور كمان الباك جراوند، فالاضاءه الخلفيه او الباك لايت مش هتطلع زرقاء او ملونه زي ما انت مستني. عندك حل من الاثنين: لو انت عندك مساحه في المكان حاول تبعد عن الباك جراوند بتاعتك على قد ما تقدر، لو انت ما عندكش مساحه حاول تحط اي كرتونه او اي حاجه جنب الكي لايت الاضاءه الاساسيه بتاعتك بحيث ان هي تبقى جايه عليك انت بس ما تبقاش جايه على الباك جراوند. وفي حل اخير لو الدنيا زنقت معاك خالص، ان انت تلعب في الشده بتاعه الاضاءه الاساسيه بحيث ان هي ما تبقاش زياده قوي فتبقى طاغيه على الاضاءه اللي ورا، يبقوا هما الاثنين متوازنين فتبقى انت نفسك عليك اضاءه كافيه وتبقى الباك جراوند كمان منوره كويس. بس اهم حاجه في الموضوع ده كله ان انت بقى تنورني وتعمل لي فولو.